رسالة احتفظ بيها من اصغر الخدام، من الما عاجبك من حضرة اللطام، احس من بيتنا مطلعين 10 كنوز، من مطلع هدوم السود مال العام، سنة الا شهر كلها لك دق طبول، تغثك شهر واحد دقة الدمام، شهر بي زينب تلملم ايتام ايتام، وعينك سالمة وبعين اخوها سهام، ولك لا تقطف حجار على ضعن حسين، شنو شوية الحجار القاطفوا بالشام، طفل لو مات لك تقطع الشارع بي، وعرايض بالرمى ما يستقر الجام، واذا يعبر الموكب على الشارع حاف تحط اعذارك المسمومه لي قدام، شارع عام هذا وينقطع ما يصير، وانا مقطوع الدراش شيخ العام.